أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الشمس والقمر
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها
والحب ذو العصف والريحان الله أكبر الله أكبر والحق بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا الله أكبر ولله الحمد.
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد صدق الله